والله كل اللي بتفكري فيه دي ماله اساس من اصله. افكارك كلها غيرة سودة هتوديك في داهية. اروح في 60 داهية، بس ما انتش هتتجوز صبيحة. وطبعا يا اخويا عطيت ابوها الفدانين ببلاش. اسمعي بقى يا ولية انت، اذا زودت كلمة واحدة من كلامك دي انا مش قاعد لك في البيت ده دقيقة واحدة. اعوذ بالله. وامتى ان شاء الله يا سلمان؟ ايه ربنا يسهل يا بدرية. خطيبتك صبيحة دي ملهاش اخت في جمالي، صدقني يا سلمان، دي اختي وحبيبتي العمر كله. ربنا يعمل اللي فيه الخير يا ست بدرية. اوعى اكون ضايقتك بالكلام ده يا سلمان. أنا اتضايق من كلامك يا بدرية؟ ده انت اختي برضه واخت صبيحة، وبيني وبين اخواتك عمارة وسعدون وفتح الله عمار كبير قوي يا بدرية وانت عارفة. عشان كده عمارة تملي يقول لي اذا كان سلمان راجع من غير الشيخ مصباح ارجعي معاه، خصوصا بعد المغرب، ولا تمشيش لوحدك بعد الغروب ابدا. ادي احنا وصلنا اهو. سلم لي على صبيحة، اوعى تنسى يا سلمان، السلام امانة يا سلمان. وهو انا يا عمي مش اولى ببنت عمي من اي حد تاني؟ صغيرة يا قاسم، ولا يعني عشان ما اجرتلي الفدانين؟ اهدي عيب يا عم، ما تقولش الكلام ده، عيب. هو الخمس فدادين اللي انا وارثهم عن المرحومة امي ما هي ارضك برضو يا عمي. وبعدين انت متجوز يا قاسم، لزومه ايه بقى الكلام ده والموضوعات دي؟ أنا بصراحة يا عمي مانيش مرتاح وهي أنصاف مرتي، وأنا اشتكيت لك منها 50 مرة وبيتهيألي كمان إنها مش هتعمر معايا بعد كده. ليه يا قاسم؟ ده أنصاف يا ابني بنت ناس أكابر، أبوها الشيخ حميدة وأمها عليا بنت أبو عبد الفتاح التاجر المعروف. بس أنا يا عمي مش مرتاح معاها، أعمل إيه بس؟ هفضل طول عمري كده نكد ووجع دماغ؟ تكونش نسيت يا قاسم ان انا اديك كلمة لسلمان ابن الشيخ عبد القوي؟ ما هو ده الغلط يا عمي، ما هو ده الغلط. سلمان يطلع ايه سلمان ده؟ حتة فلاح بيروح هنا وهنا بالأجرة، أجر يعني. طب هي اللي اختارته وعملت معاها اللي ما يتعملش، ما فيش فايدة. ايه تاني في ايد اعمله بس يا قاسم؟ ده ابن نايب العمدة طلبها منه، وابن شيخ الغفر رخر طلبها رفضت. ايه قلت ايه؟ كل دي عشان سي سلمان؟ يا سيدي عشان سي سلمان. وهي فين الصبيحة دلوقتي؟ في اوضتها جوه. طب ممكن بعد اذنك يعني يا عمي ادخل اكلمها؟ اتفضل يا ابني، ما هي بنت عمك، ويا ريت تقدر تقنعها وتعقلها. مساء الخير يا سلمان. مساء الخير يا بدرية. خلصت شغل الغد؟ من بدري وقاعد مستنيك. تسلم لي يا سلمان. يلا بينا. يلا. خير يا قاسم، فيه ايه؟ كنت عايز اكلمك يا صبيح. تكلمني فيه يا قاسم؟ مساء الخير الاول. مساء الخير يا صبيحة، عمي مش مرتاح للراجل اللي انت اخترتيه ده. لكن أنا بقى مرتاحة. قلت ايه يا ابن عمي؟ يا صبيحة داني ابن عمك وأولى بيكي، وانت عارفاني واني عارفك، مانيش غريب يعني. هو أنا عارفاك متجوز أنصاف، وقبل كده كنت متجوز مسعيدة وطلقته. لكن أنا قادر، ايوه قادر يا صبيحة. عندي 5 فدادين هكتبهم لك باسمك واسجلهم لك في الشهر العقاري بعد ما نتجوز على طول، تاني يوم يا صبيح. يا قاسم يا ابن عمي، الكلام ده ملوش لازمة ولا منه فايدة كمان. اني مخطوبة لسلمان وابويا موافق. حتى لو كان بيخونك يا صبيحي؟ بيخوني؟ وبيخوني مع مين يا سي قاسم؟ مع بدرية اخت عمارة وفتح الله وسعدون. وان ما كنتش يعني مصدقاني تعالي معايا قرب المغرب، وان مسافة بعيدة شوية هوريكي واسمعك كل حاجة عشان ما يحسوش بيني. بقى حقدك على سلمان يوصل بك للدرجة دي يا قاسم؟ أنا ما بحقدش على حد، أنا قلبي كله حب وما فيهوش مكان للحقد أبدا. وعلى العموم المية تكدب الغطاس. وإذا كان كلامك كدب يا قاسم ما خسرناش حاجة. وانا يعني هكدب عليك ليه؟ إذا ما كنتش شفت بعينيا دول اللي هياكلهم الدود ما كنتش قلتلك. طب يلا بينا لما نشوف. ادينا بعد المغربية بكتير اهو،
ولا نش شايفة حاجة يا سياس. شوية كمان، اصبري شوية يا صبيحة، الدنيا ما طارتش. اهم يا صبيحة، شايفاهم الاتنين ماشيين مع بعض زي السمنة على العسل. لا ما تقربيش منهم احسن يشوفونا ولا يحسوا بينا. شد حيلك امال يا سلمان. بخصوص ايه يا بدرية؟ بخصوص صبيح، مادام انت رايدها وهي رايداه، ايه اللي مأخرك لغاية دلوقتي؟ المهر يا بدرية، أنا معايا دلوقتي أكتر من 50 جنيه. صبيحة زي أختي يا سلمان، واني خايفة عليها من كتر الضوي على الودان. يعني إيه الكلام ده؟ يعني لو اتأخرت على طلبها أكتر من كده، أبوها يمكن يغصب عليها ويتجوزها لواحد تاني يكون جاهز. أبوها اداني كلمة إنه هيديني صبيحة. إيه؟ ويعني عشان ما كلمته يعني اداها لك هيسيب بنته كده من غير جواز؟ وأنا هعمل إيه بس يا بدرية؟ رسيه باللي معاك وقول له إنك هتتصرف في الباقي إزاي. شفتي يا صبيحة، أنا بس حبيت أفطمك وأوريكي إخلاصي سلمان وحبه ليكي اللي عمالة تحكي في كل مطرح وتضحي علشانه بكل حاجة، حتى ابن عمك. ده يستاهل حاجة دي؟ الخاين الغدار يستاهل دي؟ طب يلا بينا يا قاسم، يلا بينا دلوقتي. شفتي كل حاجة بعينيك ولا ما شفتيش؟ قلت لك يلا بينا من هنا، يلا نمشي. سلمان قابلني النهارده. هو قال لك ايه؟ قال لي نحوش من المهر اكتر من 50 جنيه. واداهم لك؟ انا قلت له مالهمش لازمه دلوقتي، لما ربنا يحنن عليك وتجهز من كل حاجه. شوف يابا، ما تبقاش تاخد منه حاجه، وخلي الحكايه دي بيني وبينك دلوقتي. الوقت قدامنا بدري، سامع يابا؟ خلاص اللي تشوفيه انت وهو. أنا مش مطمن للحاج سالم يا عدوي. ايه